بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء. طبعا اليوم معنا تويوتا لاند كروزر موديل 1998 V8 4.7 لتر، محرك ال 2 يو زد اف اي. طبعا السيارة كانت ما تشتغل، السيارة المحرك يدور تدق سلف ولكن لا تشتغل. طبعا مبدئيا كانت حتى مضخة الوقود تشتغل ما فيها مشكلة، حتى لما تدور المحرك مضخة الوقود تشتغل ما في أي مشكلة. بعدها وجدنا أن شمعات الاشتعال سبارك بلاجز كلها تعبانة، فنظفنا 4 منهم وجربنا شغلنا الشغلة السيارة شوي، بعدها فصلت لحظة فغيرنا الشمعات لأن كان كلهن حالتهن سيئة جدا. غيرنا 8 شمعات الاشتعال، وبعد السيارة ما رضيت تشتغل وما رضيت حتى مضخة الوقود تشتغل. ففحصنا عطتنا بي 0 335 الكرانك شافت بوزيشن سنسر، عندنا مشكلة فيه دائرة حساس الكرنك. فطبعا أنا في بعض يستعجلوا، في اللي طول لما يطلع عنده حساس يقول لك غير حساس. لا، انت ما تغيرش حساس عندك، ليش طلع العطل هذا؟ والله امتى يطلع العطل عندك؟ كم حاجة يطلع عليه العطل؟ فنحن نشوفه. انا طبعا لوكيشن مرينا لوكيشن وين كرانك شافت بوزيشن سنسر، وادي الكونكتر تبعه. نجو نشوفه الديسكريبشن، انا معطينا النيجرا و 34 تيث، عندك 34 سن جرافين في الترس الكرنك. نجو نشوفه، انا معطينا لما تقيسه كمقاومة الحساس كم مفروض يكون resistance. لما يكون كولد بارد يكون من 1630 اوم الى 2740 اوم، لما يكون ساخن هوت من 2065 اوم الى 3225 اوم. وبعدين عندنا سوريسكوب باترن اند ويف فورمز، هذه الويف فورم اللي مفروض يكون عليها. انا موضحها وهنا مكبرنا. طبعا هذه طبعا الاشارة السفلية، الإشارة السفلية هذه طبعا هذه حساس الكرنك، واضح طبعا. ساين ويف الإشارة متاعه أنالوج، وهذا حتى هو كذلك ساين ويف أنالوج نوع الاندكتيف سنسر اللي هو يكون سلكين الحساس، هذا الكام وهذا الكرنك. شوفوا هذين عدد أسان الكرنك، وهذه إشارة واحدة للكام. نشوفوا أنا موضح إن هنا شنو، هنا دورة كاملة المحرك اللي هي المحرك الفور ستروكس رباعي الأشواط، اللي هو لما يدور عمود الكرنك دورتين، يدور عمود الكامة دورة واحدة. نشوفوا هنا زاوية الكرنك كم 0. هنا زاوية الكرنك كم 360 درجة، دورة دورة كاملة. بعدين هنا كم 720 درجة، هنا كم دورتين. فلما نشوف هنا 1 2 3، هنا شنو الجزء الفاضي هذا؟ شنو الفراغ؟ هذه الجاب اللي هي تكون في الترس نفسه، ترس الكرنك. فهنا الجاب كانت عندنا، وهنا برمة أخرى، وهنا برمة مرة أخرى. فهنا شنو؟ هنا دورتين للكرنك اللي هي دورة واحدة للكام. نشوفوا من هنا نحن نعده طبعا من هنا لعند آخر وحدة. بدينا من هنا كم عطى معنا الكام؟ عطى معنا إشارة، جينا هنا لعند هنا انتهى. ما نقولوش ان الكام عطى معنا اشارتين، لا، الاشاره هذه بعد الفراغ متاع شنو، متاع الفراغ اللي في ترس الكرنك. فهنا الاشاره شنو في الدوره الاخرى يعني المحرك، لكن في دوره كامله المحرك يعني لما برام دار الكرنك دورتين، الكام دار دوره واحده، كم عطانا اشاره واحده. يعني شنو يعني في شيء اللي ياخذ منه في الحساس الكام شافت ياخذ منه في الإشارة، يكون في شنو، تكون في سن واحد، يعني نفس هذه كيف موضحناها قبل، تكون في شنو سن واحدة، سواء هذه أو هذه. أهم شيء إن سن واحدة في الترس. بينما الكرنك لا، نلقوه كله فيه أسنان ما عدا جزء واحد يكون فيه فارغ. فأنا موضحنا الإشارة السليمة طبعا للحساس الكرنك مع الكام كيف بيكون. طبعا اذا كان مختلف، مثلا هنا نعده مثلا كم سن، مثلا نقولوا انا 7 اسنان وتلاقى معنا شنو حساس الكام. اذا كان مثلا حساس الكام ما لقيناش معطي اشاره، انا معطيها انا الاشاره، معناها عندنا التايمنج
غير مضبوط، في مشكلة في التايمنج عندنا. هنا السيرفس طبعا يوريك صورته والمسمار مربوط بيه. كتيريكال دياجرام. شوفوا طبعا الملون، احنا خير خشوا الملون. شوفوا هنا طبعا عندنا هنا الكام شافت، هنا الكرانك شافت. كرانك شافت بوزيشن سنسر، سلكين، هذا ازرق وهذا اخضر، بلو جرين. شوفوا السلكين وين مشيت شنو انجن كنترول موديل اللي هو الاي سي ام. طبعا الاي سي ام في كم فيشه؟ اي بي دي اي، 4 فيشات. هنا كم؟ ماشي للاي 22 واي 23. اي اللي هي وين؟ اللي هي اي 5. تدخل عليه بعدين تلقى رسمة الفيش يعني. فنشوفوا عندنا سلكين اللي هو طبعا نوع اندكتف سنسر، الاشاره متاع الانالوج طبعا اشاره تبع تكون ساين ويف. نشوفوا طبعا في شيء هنا عليه وفي شيء على الكام شافت. شنو الخط المنقط هذا؟ شلت. شوفوا هنا معطيني هنا شلت. ايش هو الخط الشلد هذا؟ الشلد هذا باختصار هو عبارة عن خط أرضي سالب جراوند يكون على الخطوط هذه، بحيث انه يمنع الاشاره شنو من التشتت. حطوا فيها الاشاره اللي تكون دقيقه جدا، اشاره حساس الكرنك، اشاره حساس الكام، باشاره الكويلات، اشاره البخاخات، كلها اشاره تكون دقيقه. فمنع من الاشاره انها تتشتت وكذا. فيضعوا شنو في خط يقولوا له الشيلد، يكون عباره عن سالب بعد العازل تبع خطوط الكرنك ولا الكام ولا كذا. فطبعا نحن عطى معنا شنو حساس الكرنك. فانت تقدر تاكد اول حاجه كالتماس وكذا، تقدر تاكد تفك فيشه الحساس طبعا. تقيس الحساس كمقاومه نفس المقاومه ولا لا، وبعدين تقدر تفك سالب البطاريه قبل، بعدين تفك فيشه الكنترول هذه اللي هي كم، اللي هي 5 اللي هي A، وبعدين تشوف السلك من هنا لهنا واصل كويس او لا، في عازل ولا شيء، وبعدين تقيس من هنا لهنا واصل كويس ما في شيء. تشوف بعدين من هنا تقيس مع الجراوند، مع البوزيتيف، مع الجراوند، مع البوزيتيف. عندنا التماس ما عندناش التماس. تشوف مع بعضن فين التماس ما فينش التماس. هذه كلها تقدر تأكد عليها. لكن كاختصارا طبعا نحن عارفين ان الضفيرة ولا السلك تبع الكرنك من وين يمشي في المحرك هذا اللي هو الفي 8 ال 4.7 لتر، يمشي من عند السير المحرك اللي هو الدرايف بيلت. فدي من المشاكل تصير فيه يعني، دي من المشاكل تصير فيه. نشوفوا هنا عندنا، شوفوا واضح هذا عندنا سير المحرك، هنا سير المحرك. نشوفوا هنا الضفيرة، نشوفوا هنا كيف كانت الضفيرة، شوفوا كيف متضرر. طبعا هذا السلك الأزرق اللي هو سلك الإشارة، هنا بين النحاس تبعه، وهنا السلك اللي بين هنا شنو هذا اللي هو الشلد اللي هو السالب اللي عندنا اللي هو الحماية الخطوط الكرنك. هنا طبعا واضحات سلكين الكرنك اللي هو هذا الأخضر وهذا الأزرق، واضحات هنا الأخضر وهذا الأزرق، والشلد اللي عليه هذا الأخضر الأزرق. نشوف الأزرق شنو فيه من هنا، واضح عندنا العازل تبعه غير موجود نتيجة احتكاكه بسير المحرك. نشوفوا هنا كيف بين معنا، وهنا الخط واضح الأسلاك هذه اللي يشين هذه الشلد فيه سالب. فما بالكم لما يلمس السالب هذا اللي هو الشلد، لما يلمس خط الإشارة اللي هو هذا، يلمس خط الأزرق هنا، يلمس إيش يصير عندنا؟ هل يشتغل محرك أو لا يشتغل؟ وهل يعطي كود في حساس الكرنك أو لا؟ نشوفه مع بعض. طبعا هنا الجيم اللي هي ريكتيود سيميليتر اللي من قبل معطين عليها كم مقطع. انجن ريجنيشن اون فولت كودز، ما فيش اي
فولت كود. تمام، نرجع الخلف نشوفوا تو هذا سكوب، سكوب، وهنا عندنا المالتي ميتر نشوفوا عليه ايش رابطين. هنا اللي هو حساس شنو؟ هذا حساس الكرنك، رابطين حساس الكرنك. نشغلوا المحرك، شوفوا واضح من السلكين، حتى هو سلكين اللي هو يكون شنو؟ تكون ساين ويف. نشوفوا واضح الساين ويف. صغروا نشوفوا هذه شنو الإشارة اللي هذه اللي هي الفراغ اللي عندنا في الترس يبين معانا. نشوفوا هيك توا، يعني كل ثلاث وحدات اللي يكون كبيرة، هذه الإشارة الكبيرة كل 3 وحدات هي دورة تامة للمحرك، دورة تامة للمحرك. شوفوا كيف صغروا، هيك نكبروا. نشوفوا توا شنو دايرين نحنا. سارب الافوميتر، شوف فيه كيف مربوط على سارب البطارية. السلك الأسود الافوميتر مربوط على سارب البطارية، ورابطين الأحمر وين؟ على خط الإشارة. طبعا لما نحطه على الكونتينيتي والله الصوت هنا معناه شنو؟ معناه قاعدين نعطوا فيه سالب، يعني أصبح الافوميتر كأنه جمبر واير، يعني كأن السلك السالب هذا نعطوا فيه على طول في خط الإشارة، تماما بالضبط كيف ما مر معنا تو في المثال اللي عندنا، اللي هو كان عندنا التماس مع السالب في خط الإشارة. فتو لما نحطه على الكونتينيتي موصلية عبارة عن شنديروا مروا سالب في خط الإشارة، مروا سالب وين؟ في خط الإشارة حساس كرنك. فنشوفوا ايش يصير عندنا. طبعا المحرك شغال RPM، نشوفوا الإشارة الحساس الكرنك، نشوفوا ايش يصير. نحطه على continuity ونشوفوا، راقبوا معنا. المحرك انطفى. نحاول نشغله، هل يعطي إشارة حساس الكرنك ولا؟ نشوفوا في شيء. تعالوا نقرأ الأكواد. B0 336 337 كرانك شافت بوزيشن سنسر، عندنا مشكلة في الكرانك شافت. العطل قاعد موجود، ليش؟ لأنه قاعد عندنا الالتماس. نجو نشوفوا شيء آخر، لايف داتا، نشوفوا الانجن RPM والانجكتر بلس ويدث اللي هي الجزء الملي سكند، هذه اللي إشارة البخاخ اللي تكون من الكنترول، وهذه فيول بامب فولتيج. راقبوا شيء، طبعا الفيول بامب لما نولع الاجنيشن على الأون حتولع معنا، لكن لما ندوره اشتغلت شوي في البامب لأنها تشتغل بضع ثواني. في أغلب السيارات تشتغل بضع ثواني تفصل، أمتى تشتغل مرة ثانية في البامب ما عادش يجي السالب، ما يجيش الفيول بامب ريلي إلا لما يستقبل الكنترول، والله الكمبيوتر المحرك يستقبل إيش؟ كمبيوتر الماكينة يستقبل إشارة من حساس الكرنك حتى تشتغل مضخة الوقود مرة أخرى. فنشوفوا تشتغل فيول بامب من الأول، لكن لما ندور وقاعدين ندور المفروض الفيول بامب قاعدة تشتغل حاليا، لكن شوفوا ما فيش أي شيء، ما فيش انجن RPM. نشوفوا على السوريسكوب ما في شيء. فهذه هي المشكلة تماما اللي كانت حاصلة عندنا في التويوتا، يعني هذه المشكلة تماما. فلما صلحنا العطل طبعا نحن ايش درنا؟ زلنا هذا وصلحنا الضفير يعني، وقمنا بتلصيقه جيدا. نجو نشغله نشوف اشتغلت وما في اي مشكلة. طبعا اللي قلنا عليها اللي شنو الفيول بامب مفروض تبقى تشتغل وانت تدور في المحرك، مفروض تشتغل. نجو نجربوا توا نفكوا البخاخات ككل حتى ينطفئ المحرك، يعني نشوفوا المحرك طافي حاليا. نجو ندور ونشوفوا توا الوضع يفرق على الأول. شوفوا كيف معطي معنا الفيول بامب، معطي على طول، والإنجن RPM معطي معنا. شوفوا طبعا هيك بالسوريسكوب وضعنا على خط الإشارة في حساس شنو؟ هذا حساس الكام شافت. 3 وايرز، طبعا 3 سلاك اللي هو من نوع شنو؟ من نوع الهول افكت.
اللي هو نوعه شنو؟ نوعه ديجيتال. طبعا الإشارة تبعه شنو تكون؟ سكوير ويف، إشارة مربع. نشوفوا كي مع بعض. نجي نصغره، كبروا الإشارة. طبعا كل ثلاث الإشارة الحمراء الكبيرة هذه اللي هو هذه شنو؟ هذا الفراغ اللي يكون في الترس. كل ثلاث وحدات هذه دورة تامة شنو؟ للمحرك، دورة تامة للمحرك. نشوفوا كل ثلاث، نجي نديروا هولد. نشوفوا إشارة الكام دائما تكون شنو؟ تكون ثابتة يعني. شوفوا طبعا هذه دورة تامة المحرك. هنا عندنا حساس الكرنك الزاوية تبع الصفر، هنا 360، هنا 720. نشوفوا الكامة كم عطى معانا. نشوفوا الكام، حساس الكام شافت ماشي من بداية دورة المحرك، ماشي مستقيم. هنا نزال معانا، وهنا صعد أخرى. فعطى كم؟ عطى سيجنال واحدة، إشارة واحدة يعني. حساس الكرنك. شوفوا عدد الأسنان اللي في الترس، هذا يعني عدد الأسنان اللي في الترس كله. وهنا عطى معنا إشارة واحدة. نشوفوا أمتى عطاه الإشارة. مثلا بعد كم سن من هنا طبعا زاوية صفر، أنا 360. بعد 360 كم سن؟ مثلا نقولوا 12 سن، وعطى معنا الإشارة نزل معنا للزيرو. مثلا نجو واحد أخرى نلقوا 15، معناه عندنا شنو؟ مشكلة في التايمينج. وهنا جاء شنو؟ شبه على الأخير، على 720 درجة على طول صعد معنا شنو؟ الكام شافت سيجنال. فهنا توضيح يعني، زيادة توضيح حتى على إشارة الكام مع الكرنك. تدير بيها تدير بين المزامن عن تعرف التايمينج تبع مضبوط أو لا. طبعا نوريكم شيء هنا اللي هو شنو؟ هذا اللي هو حساس الكرنك. نشوف خط الإشارة يكون وين. في النقطة كم؟ عندنا النقطة 24 تقريبا، 24 نقطة. لا، نقطة 34 عفوا، نقطة 34. شوفوا واضحة هذه النقطة 34. فتوني من نوركم الشورت مثلا كيف يكون، والخطأ اللي يكون من بعض كيف يكون يعني عواقبه. نجي نشوفوا البريك بوكس هنا، فكوا فيه المحرك، نعقوا عليه. قلنا نقطة كم؟ 34. نجيبوا المالتي ميتر. شوفوا ايش درنا تو. حطينا المالتي ميتر على سالب البطارية، وحطينا الآخر على 34 اللي هي شنو؟ إشارة حساس الكرنك. حطينا الكونتينيتي يعني درنا شنو؟ درنا شورت مع خط السيجنال الحساس الكرنك. شوفوا ندوروا المحرك مع بعض. شوفوا مفيش أي سيجنال. طيب نجيبوا جهاز الفحص diagnostic system all fault code crankshaft position sensor. في اللي يجي يستعجل على طول. نجو نشوفوا طبعا تو حاطين هذا السيلسكوب على الحساس الكرنك. نحولوا الحساس replace this part، استبدل هذا الجزء. هذا حساس جديد. جبنا الحساس حطيناه مكانه. حطينا على خط السيجنال. نجو ندوره. المشكلة هي نحذف العطل ما ينحذف ب 0.337 كرانك شافت بوزيشن سنسر. بينما المشكلة اللي عندنا شنو؟ المشكلة اللي عندنا عبارة عن شنو؟ عبارة عن الشورت اللي عندنا. شوفوا لما نحول الشورت اللي عندنا، العطل على طول حول، العطل حول معانا، انحذف. نجي نشغله. شوفوا الإشارة اشتغلت، ما في أي مشكلة. فهذه التوضيح فقط أردنا نوضحها، لأن البعض لما تصير مشكلة على طول يعد يغير الحساس
اللي عطى عليه الكود يعني يغير الحساس على طول. انت ما تغيرش الحساس، لابد تتأكد 100% ان المشكلة عندك في الحساس او لا. فهذا ما اردنا توضيحه اليوم، نرجو ان كنا اعجاب الجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.